مرحبا أصدقائي وأهلا وسهلا فيكم بقناة ساراتولوجي. هدفها للقناة إنه تعلم المبتدئين من الصفر اللي حابين يفوتوا بعالم الكمبيوتر والتكنولوجيا بس ما عندهم أي خبرة سابقة أو ما بيعرفوا منين يبلشوا وما عم يلاقوا مرجع أساسي يعلمهم من الصفر. فإذا كنت مبتدئ أهلا وسهلا فيك. من خلال خبرتي بهندسة الكمبيوتر أنا بقدم هاي الفيديوهات التعليمية، وإذا كنت شخص عنده باك جراوند عن الموضوع فالقناة رح تكون مرجع أساسي إلك، وأهلا وسهلا فيك كمان. اليوم رح نحكي عن لوحات المفاتيح الميكانيكية أو اللي بسموها mechanical keyboards أو بالاختصار ميك keyboards، واللي يمكن سمعتوا عنها بس ما عرفتوا إنه كيف تشتغل أو شو يلي بيميزها عن الكيبورد العاديين. رح نتعرف اليوم على كل تفاصيلها من الأجزاء الأساسية لكيف تشتغل وليش ممكن تكون الخيار الأفضل لإلنا وقتها بدنا نجي نشتري كيبورد للكمبيوتر. لازم نعرف الفرق بين اللوحات الميكانيكية واللوحات العادية، وطبعا لما بقول لوحات فأنا قصدي كيبوردز مشان ما تضيعوا، لأنه القناة تعليمية باللغة العربية دائما بستخدم المصطلحات بالفصحى بحسب لغتنا العربية، وأكيد بشرحها بالعامية. فاللوحات العادية هي اللي بنسميها لوحات مرنة، يعني فيها طبقة مطاطية تحت كل مفتاح أو تحت كل زر أنت بتضغط عليه. هالطبقة لما بتضغط عليها بتضغط على نقاط إلكترونية وبتسجل هذا الضغط، بتكون أقل تحملا وسرعة في الاستجابة وبتفقد جودتها بسرعة مع الوقت. أما اللوحات الميكانيكية فكل مفتاح فيها بيكون موجود فيه مفتاح ميكانيكي خاص. هالمفتاح مكون من أجزاء متحركة وبيوفر تجربة للكتابة الأسرع والأدق. طبعا المقاومة الخاصة باللوحات الميكانيكية بتكون عمرها كتير طويل. خلونا نحكي هلأ عن الأجزاء الأساسية للوحات الميكانيكية. أول جزء معنا هو الجزء الأساسي واللي يسمى المفتاح الميكانيكي. ليش هو أساسي؟ على شو بيحتوي؟ بيحتوي على عدة أجزاء اللي هن أول جزء الجذع هو اللي بيتحرك لما تضغط على المفتاح، بينزل تحت لما تضغط وبيكون هو المسؤول عن تفعيل المفتاح. ثاني مكون هو السبرينج. داخل كل مفتاح في سبرينج بيحدد قوة الضغط، يعني إذا كان سبرينج قوي لازم تضغط بقوة أكبر لتفعيل المفتاح. فمثل ما منشوف بالكيبوردات الجديدة أو الميكانيكية الضغط بيكون شوي أقوى من الكيبوردات القديمة التقليدية لأنه بيكون السبرينج فيها قوي جدا. ثالث مكون إلها هو الهيكل هو الغلاف الخارجي للمفتاح اللي بحافظ على الأجزاء الداخلية وبيمنع دخول الأوساخ والغبار مشان ما تنتزع أو يصير تلف بالكيبورد. طبعا في أنواع مختلفة من المفاتيح. أول نوع واللي هو المفاتيح الخطية. المفاتيح الخطية الضغط بيكون عليها سلس وبدون أي مقاومة أو شعور باللمس، يعني بتحسوا أنتوا عم تضغطوا على الكيبورد ما في أي مقاومة للضغط وما بتحسوا أنه صعب الضغط عليها. مثلا تشيري MX ريد، هاي المفاتيح ممتازة للألعاب لأنها بتوفر استجابة سريعة وما بيضطر اللاعب إنه يتلبك هو عم يضغط عليها. ثاني نوع هو المفاتيح اللمسية. المفاتيح اللمسية لما بتضغط عليها بتحس فيها بنقطة مقاومة خفيفة مثل تشيري MX براون، هي مناسبة للكتابة لأنها بتوفر شعور مميز بوقت الضغط، يعني نحن لما نكتب على الكيبورد نفسيا كتير بنحب إنه يطلع صوت. ثالث نوع هو المفاتيح النقرية، هي يلي بتصدر صوت نقرة واضحة عند الضغط مثل تشيري MX بلو، هي مميزة للكتابة السريعة وبتعطي صوت مميز لما نكتب مثل ما كنت عم بشرح لكم من شوي. هي بتكون إسا الصوت أعلى وبيعطيك شعور أحلى إنه أنت عم تكتب، وخصوصي إذا كنتوا سريعين بالكتابة. جزء أساسي هو غطاء المفتاح أو الكي كاب. غطاء المفتاح هو الجزء اللي بيمسكه إصبعك لما بتحط إيدك على الكيبورد، وطبعا مصنوع من البلاستيك وعادة بيكون قابل إنه أنت تغيره، يعني فيك تختار أغطية بمختلف الألوان تصاميم مثل ما عم نشوف بالسوشيال ميديا بيكونوا مبدلين بعض الكي كابس على شكل وردة دبدوب شكل آخر غير باقي الكي كابس، يعني إذا أنت حابب تغيرها فهي ما بتعدل أي شيء من الأجزاء الداخلية بالكيبورد حسب أنت شو بتختار. ثالث جزء أساسي لوحة الدوائر المطبوعة أو البي سي بي. البي سي بي هي اللوحة الإلكترونية الرئيسية اللي تحت المفاتيح، وظيفتها تجمع الإشارات من كل المفاتيح وبتحولها لإشارات إلكترونية الكمبيوتر بيقدر يقرأها، يعني كل ضغطة على المفتاح تتحول لإشارة إلكترونية من خلال البي سي بي. هي اللوحة اللي بتجمع الإشارات من الضغطات اللي أنت بتضغطها وشو بتكتب وبتحولها للكمبيوتر لحتى يقرأها. رابع جزء أساسي هو اللوحة المعدنية أو البلاستيكية. بعض لوحات المفاتيح بيكون فيها لوحة معدنية أو بلاستيكية بين المفاتيح والبي سي بي. هاي اللوحة بتزيد من صلابة واستقرار لوحة المفاتيح وبتحافظ على المفاتيح ثابتة وما تهتز. طبعا ممكن تكون لوحة معدنية أو لوحة بلاستيكية حسب الشركة اللي مصنعة الكيبورد. خامس جزء أساسي واللي هو المثبتات بيستخدموها للمفاتيح الكبيرة مثل السبيس الانتر شيفت، وهدول المفاتيح اللي بتجي أساسية وكبيرة بالكيبورد. هدفها إنه بتثبت المفتاح، هالشي بيخلي الضغط عليه أكثر سلاسة بما إنه هو مفتاح كبير وآخذ مكان بالكيبورد فبحاجة يكون عليه مثبتات.
وهلأ خلونا نشوف لما بنضغط على المفتاح شو بيصير وشو المراحل اللي لازم نمر منها بالميكانيكال كيبوردز. قديه بنشوفها سهلة إنه بنكتب مثلا موضوع كامل في شي 1000 حرف يمكن، وقديش هي عملية كتير مميزة وحلوة لما نضغط على المفتاح أو على الحرف، مثلا حرف الإس على اسم القناة طبعا بيدفع الجذع لتحت المفتاح، بيجي الجذع بينزل لتحت وبيضغط على السبرينج، لما بيوصل الجذع لنقطة معينة المفتاح بيتفعل وبيبعت إشارة إلكترونية للبي سي بي، وبعد ما نرفع الضغط سبرينج بيدفع الجذع للعودة لمكانه الأصلي. وطبعا مثل ما قلنا قبل البي سي بي هو اللي بيرسل أوامر أو إشارات شو نحن كبسنا وشو الحرف وشو الكلمة اللي بدها تطلع بالنهاية على الشاشة. كتير حبيتها صراحة للميكانيكال كيبوردز. طبعا في عنا مميزات إضافية للكيبوردز الميكانيكال أو لوحات المفاتيح الميكانيكية اللي ممكن تعتبر مزايا إضافية لإلها. أول شي عنا اللي هو الصيانة والتخصيص تبع هاي الكيبوردز، ممكن بسهولة تبدل أغطية المفاتيح مثل ما قلنا، ممكن بسهولة تعمل صيانة للأجزاء الداخلية بنفسك، يعني ممكن أنت تصلح إذا شي انتزع بقلبها لأنه أنت بتقدر تشيل المفاتيح وتبدلهم، فعن جد هاي ميزة كتير حلوة تعتبر، وبتوفر عليكم وقت وجهد إنه تاخدوها لعند حدا يصلحها، أو أغلب الأوقات نحن بنستغنى عنها فورا وبنشتري كيبورد جديدة غيرها لما كنا نستخدم الكيبوردات التقليدية. ثاني ميزة واللي هي الليد، طبعا مثل ما بتعرفوا الجيمنج كيبوردز بتحتوي على إضاءة بتجنن وفيكم تغيروا ألوانها، وعن جد كتير بتعطي جمالية، أنا بحسها كتير حلوة. يعني كتير من لوحات المفاتيح الميكانيكية بيكون فيها إضاءة خلفية ملونة، وطبعا فيك أنت تحط اللون اللي بدك إياه بحسب ذوقك، أو حتى تزامنه مع الألعاب كيف تلون ايمت يتغير اللون، عن جد شيء خرافي وحلو كتير. وطبعا هاي الإضاءة بتكون إضاءة الار جي بي. شو هي إضاءة الار جي بي؟ إضاءة الار جي بي بتستخدم 3 ألوان أساسية، الأحمر الأخضر والأزرق، من خلال دمج هالألوان فيك تطلع ألوان مختلفة، يعني بإمكانك تتحكم بشدة الضوء لكل لون، أو تقدر تخصص إضاءة لوحة المفاتيح على كيفك، وفيك كمان تختار تأثيرات وبعض الأنظمة بتتزامن مع الألعاب والتطبيقات لتحسن تجربة الاستخدام، فعن جد كتير كمان تتميز بإنه فيها تأثيرات كتير حلوة. أغلبنا بنشتري الميكانيكال كيبوردز لأنه فيها إضاءة وبنشوفها كتير حلوة، بس ما بنعرف شو هاي الإضاءة وكيف تشتغل وكيف بتكون، فبتمنى هلأ إنه نكون عرفنا شو هي ونكون استفدنا من المعلومة. هاي معلومة إضافية بتمنى أكون فهمتكم إياها وحطيتوها ببالكم لأنه كتير مفيدة. طبعا اللي عم يدرس أي شيء له علاقة بالكمبيوترات بالجرافيك ديزاين وهالقصص رح يتعلم عن إضاءة الار جي بي لأنها كتير شيء مهم لتعلم الإلكترونيات بشكل عام. وإذا حابين أعمل فيديو مخصص عن إضاءة الار جي بي اكتبوا لي بالكومنتس، هي مادة كاملة عن الألوان. وهيك أصدقائي بنكون غطينا كل شيء عن لوحات المفاتيح الميكانيكية. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل فيديو جديد أنا بنزله. اكتبوا لي بالتعليقات شو رأيكم باللوحات الميكانيكية، وهل جربتوها من قبل أو اشتريتوا منها، وهل غيرتوا المفاتيح بقلبها؟ كمان اكتبوا لي رأيكم شو بتفضلوا اللوحات العادية ولا اللوحات الميكانيكية. شكرا للمتابعة وشكرا للدعم، بشوفكم بفيديو جديد، مع السلامة.